السلام عليكم اودي الشباب. اليوم اذا بي وبخشيش على قنوات اليوتيوب حتى كيبان ليا واحد السيد سميتو علال قادوس، علال البطل ديالنا، سوبرمان، الرجل الحديدي اللي بان في شوارع الرباط مؤخرا ونقدنا من فيضان كان يحل بنا وكنا غنهزو حماعنا ونهربو. ولكن هادي الشباب، هاد الرجولة اللي سميتو علال القادوس سرح ليكم القوادس في غابة، وخاصكم تشجعوه وتوقفوا معاه وقفة نضالية ورجولية. هذه رسالة من عند مول كاسكيطة للشعب المغربي اللي ناعس. تا فينكم الوقاية المدنية؟ فينكم؟ اه بقات لينا في الهضرة، بقات لينا في تعواج المناخر. اه شتي دروك؟ هذا هو المغرب ودا الشباب. تنقول لكم ما كاين والو ودا الشباب، راه ما كاين والو. السلام عليكم ودي الشباب.